دحري نوح اوان نبر وانا عزازي سراويت إثيوبيا جنرال سامورا يونس زعبا زلهلو كلتات تግራይ إثيوبيا عملكتهم هذا زربات زاربهم اللوزي زينا زون بسفحو حز قدم دقائق ونا محبراو ميديا ززاور زليم دردر هزباويان حرن تግራይ فيدرال منግስትን استملكتون حديث أوعد قريب له زون حزق تسمعوهم وانا دقافي إساياس أفوركي منگستي شعبية كابهاجر كبارر تغيرو لهم زون مخنيات مبرارون تاريخاوي وسانن زحز زينايو لعلواي بعال سلطان عبيد فرد قريبو بموسنا تفعاتنيا خمزخوانة ترقاقيسو تفريدو والله زون فليس أبس أبنايم نبر بعال سلطان ود بلسقنام هسوس فتحي يوهبني قبلون تساوع تقريب والله أمريكام تغسيدو مبال سممع نخفت كتقبر مخانان زون سممع نخقبر ونابجاف كمستبسحم كتسالي سقوم تسلام مرقصي أمريكا ون حزنا لنا نبر بريزيدنت قابز عالم بموت تفليم اللو سلام تعني هابلنا خبرات سماعتي تملكتي كما يتسأنحو ندحر ساعات نمسيوتون زحزنايو واناوي زرزر حبريتا حزنا قريبنا لنا فيديو لايك تقبروا شير سابسكرايب بمقبار كم توترو بيت سابكونم نابززراتهم كنحلفينا سناي مكتتال دحري نوح اوان نبر وانا عزازي سراويت إثيوبيا جنرال سامورا يونس ناب ميديا قليلهم اللو نبر حلق استاف سراويت مكلخال إثيوبيا جنرال سامورا يونس اب تግራይ ዝረአዩ ዝኾነ ይኹም ፍልልያት ሓሳብ በሰላማዊ መንገድ ድንበር ዳግምና ብኩናት ምእታውን ህዝብ ከቢድ ዋጋ ከም ዝኽፍል ህዝብ ትግራይ ድማ ካብ ዝሓለፈ መሪር ተመክሮ ተማሂሩ ይኣክል ምባሉ ብትሪ ኣጠንቂቖም ጀነራል ሳሞራ ዩኑስ ኣብ ጋዜጣ አዲስ ዘመን ኣብ ዝነበሮም ሰፊሕ ጻኒሒት እቲ ዝሓለፈም ደማዊ ኩናት ኣብ ልዕሊ ህዝብ ትግራይ ዘውረዶ መሪር ሳዕቤን ዘይሓዊ በሰላ كم مهاري بموساد مريحنة بوليتيكينياتات داقم كم عينتو جيغان خيف تسأم تساوي عمي زبل جنرال سامورا خم زبلوو إذا حالة جزاء بزرب تساقمات المفتح بزي مخالوس تولع عخوينات نزب تقراي اب تاريخو اب زقوانو فوت زخبدا قدعات اوريدو الليو إذا هزبي كساب حجينتي وانا ملعالي كوينات اب زبانو تساكيمو والو سلزيت استفتسأما خبيد جيغا فتسي مخدق جامي بلون ህዝብ ትግራይ ናይ ኩናት መዘዝ ስቃይን ብግቡእ ስለስተረድኦ ዝኾነ ይኹን ናይ ኩናት መልዓሊ እንተተፈጢሩውን ነዚ ዝድግፍ ድሌት ከም ዘይብሉ ተዛሪቦም ኣለዉ ነበር ዋና አዛዚ ሰራዊት ኢትዮጵያ ጀነራል ሳሞራ ዩኑስ ኩናት ዝፈጠሮ ሰብኣውን ማሕበራውን ዕንወት ብምዝርዛር ኩናት እንተተሰዓርካውን መዓልቲ መሪርዮም ክብሉ ብምጥቃስ عبد الخلل عزيب زحات كبر هيوت زلو ومن إساعد كفيلنا إنا عديدات بحزن تسابيرا حزب تساقو تشجرو سلزي بسلاس تملقو حزبي ماليسو أبوغ خاعتو فتمي ولون زبل زربا جنرال سامورا يونس عب زي غازيت أطرح زي كونس عب كال أوت ميدياتاتون بسفي حز الزواور زلو زينا خوينوم تاملكتنا يلنام أبزقوان الزين خوينات زسبكو ورزز فحفحو أكالات كم زلو بمحبارون أب كل الكوينات كمتسيون دابلوون زي ترقاقز أو ورزز فحفحو جنرالات كوينات كم زلو يسمع يخبلوون جنرال سامورا يونس نقلقل أكالات ويون عزز تسراويت تقراي ناخي أمالو دردر فيدرال منگستن حوحاتن نخفت أمز قربات أوعيد أمونغو منجست فيدرال إثيوبيان حوحاتن اندعبيز متزلو وطرت ناو كال زور كوينات كايم رح يخبير سقعات كمز فترز جلس أحد حاجراو تكال سيفيل محبرسب كل التيمو جنات نستفت رافل الليات بزر بزتن خفتحو حديث أوعي تقريبا لهم فلما نسب أو مسلات إثيوبيا استبهلا اتتكال
كلتيهم وجنات نقداي تفناقلتي خم بوليتيكاو مسارح ويون محلف بمتقام ندوم زيغاتات نزغف أمكران سقاين يلارقوهم كم زلو بتروق يسلو زتكال نزغازيت أو مجلس إزهابم تمالي سوني تقمت 24 كلتشحن 18 عامة مرت أبدي سابام أبزركب بيت صحفة خوينم وانو دمام زخر حمشة عامة مجمارة نخلت عامتات زغط سألكوينات تقراي سالسة عامة مفرام سمع سلام بريتوريام أبز تذكرلو منبارو نتنقر زيادة خبدتي بولو دايركتر تتكال آيتا تسفى عالم برها أب مجلس يوم سمع سلام بريتوريا نتي أب كل التقرايز تخايد زنبرا خوينات دوم بمبال نتسفح خسارة هي والسب قد أباو عنوات محبرا وكالولاو بمعقات باونتان ريو إنام إلو ملو دخونا قنا بزقوان زي أمونغو خلطي أموغرات الرئزلو استخارة ركب زي متأممان داك ماينا بكينات كي من لسكبيد سقعات كم زلووون أبتي زوصو مجلس أفليت أولهم منقست فيدرال أب تقراي نزركبو حاويسو أملا أتحاقر نزركبو مليونات فناقلتنا مربتهم لاي ملاس حلاف النت كم زلووون بمزخخار وانا قند دقافي سرعات هقدف أب إسرائيل تباريرولو مراقب بزهان إسرائيل كم تسأبون لحرد أخوينو بزي حقاو من قدنا بإسرائيل آتيو زنبرا دقاف من قستي إيرترا مخانو زفلت حدا إيرترا وزيقا سوني ناب عدو خمس تبارره آفليتن زسقمتي إسرائيل نحدا بقاهدن من قستي إيرترا زدقف زيقا ختبارر ناي مجمرتا قزي أبو مخانو كم تاريخاوي فتسامة تحيزلو اتسمو بوقع زي تقلسة مودما أبو حدا ولاد زخونا زيقام بنحاسة خلطشعين عصر تحدن كما قوتات راه أوروباوان بزي حقاو من قديدو بقبسي إسرائيل ساقيرو نابتا حقر دحر مئتاونا أستات 13 عامتات أب إسرائيل كنبر تسانيحيهم تقول كسب أب تحت قوتت بوليس إسرائيل زعتوه ججرة عينت عبي كارام حيزو كاب هزباو بوتا دحر مركابيو بوليس دوب إسرائيل أور حميازة 24 حزوين كما قوتات راه أوروباوان قداينا بيت فرد بمقراب كرأ جيرم يرم كابز بتوسخت الزيقا خم مسعامرتو دحر مفتحون عبالات صدرقو يفرارحن يقدر منبارو أبكست تتقيسولهم زدما قبل على زنبرا قداي أقادي دوائيو زوسان مبرار بوليسي سدتنياتات إسرائيل حدش معراف زخفة إتواهلهم كساب حج إسرائيل أب إيرترا زلو خونتات سبقاو مسلات فريد ما نايكس عد مزيبلو حقراوي أقلقلوت بمتكاس نيرتراوان حتى عقبة بقديتنا بحاجرهم كاب مملاس تقط أبنيرهم دوانا جنزول كسب منجستي إيرترا بجهدي بمدقاف كاب زيد قفوز اللخ منجستي هوتي أب حدا جائع قبل سلزي يخل ناي عقبة حتى مسارات كم زي واللون جيرويو بيت فرد إسرائيل ون حدا سبنة زهاد ملو زبل سرعات دا دقفة عقبة حتى كم زي يخل بمرأي نبحاجر خملس والسينم زدمان وسان مبرار أقللويو مبرار الزيغازي أبز حالف عامت أب كتما تيل أفيف أب كالوت كتماتات عالم أم منغو دقفتن تقامتن من قستي إيرترام بزكاير زنبرا قونت سيعبو زمتس أموخانو يزقلس أبتوم جيجتات دماخم ججرازة أمسلو أصوارات أب تقممو عالم ذكر كوان كله زول كسب دمام زيغازيف كاراوي ون ججرا حيزو مركابو كم كبير قبنن أب هزب حدا غاز فتر بموخانو من قست إسرائيل إز سقم تزخو السر تقديدا خبليو مجلس إزهابة لعلواي بعال سلطان كوميشنر متكو كاسا بيت سبز قربة كس خبيد بالشونا ويون مصنا ببيت فرد طفعاتنيا تباهلو تفريدوه اتنايك ادم كوميشن أمرار حاسقات حادقا آيتا متكو كاسا بس بعالت بيتو من قوالو من آبز تخصصلو خبيد قبن بالشونا طفعاتنياتات مخانو بيت فرد وسينم زوسان زستا حلالفه عبلدتا دركب حمشاي بيت فرد قدات بالشونام ناي فيدرالن لعلواي بيت فرد نيم تخصص قربم بدايركتريت قدات بالشونام منيستر فتح خوينم اتهم تخصصت نردي تستمد بعبي نبرت بمزبع نولك طمام او علوم زبليوم بمسارتتي عقب حجز قربو خصي عيدمتكو كاسام مس دايركتر محبر قبر سناي إلشاداي ريليف اند ديفلوبمنت زغنة يمان ولد ماريامن كالو سرحتنياتات بممستار
ቁጥር ተሓገዝቲ ብምግናን ብኣሽሓት ዝቁፅሩ ተሓገዝቲ ከም ዘለው ብምብራኽ ንብዙሕ ግዜ ዝተፈላለዩ ዓይነት ረድኤት ካብ መኽዘን እቲ ኮሚሽን ከም ዝወፅእ ገይሮም ዝወፀ ረድኤት ናብቶም ዝግብኦም ተሓገዝቲ ከይበፅሕም ብኣንጻሩ ንፋብሪካታት ሕሩጭን ውልቀ ሰባትን ብምሻጥ እቲ ገንዘብ ናብ ውልቃዊ ጥቕሞም ከም ዘውዕልዎ ተፈሊጦሎም ንኣብነት ኣብ ክልል ኣምሓራን ዓፋር ኦሮምያ እቲ ናይ ቀደም ክልል ደቡብን ቁጥሪ ተሓገዝቲ ብምግናን ዝተወሰደ ንብረት ብምሻጥ ናይ ውልቆም ገይሮሞም ብተወሳኺ ኣይተ ምትኩ ካሳ ንማሕበር ኤልሻዳይ ልቓሕ ደገፍ ብዝብል ምስምስ ልዕሊ 100 ሚልዮን ብር ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ ብጥረ ገንዘብ ከም ዝሃቡ እቲ ክሲ ገሊፆሎም እቲ ብዘይ ሕጋዊ መንገዲ ተሸይጡ ተባሂሉ ዝተጠቐሰ መጠን ረድኤት ከቢድ ምንባር እውን ኣብቲ ፀብፃብ ተጠቒሶሎም 601,668 ኩንታል ስርናይ 41,789 ኩንታል ዕፉን 78,386 ሊትሮ ዘይቲ 3,999 ኩንታል ሩዝ ብዝብል እውን ኣብቲ ክሲ ተዘርዚሩ ኣሎ እዚ ኩሉ ረድኤት ዝመምሕዳር እቲ ማሕበር ግብረ ሰናይ ብምምሽጣር ኣብ ኣዳማ ንዝርከብ ሓደ ፋብሪካ ሕርጭ እውን ከም ዝተሸጠ ተረጋጊጹ ኣሎ ብተወሳኺ ልዕሊ 472.8 ሚልዮን ብር ብመልክዕ ደገፍ ብፍቃድ ኣይተ ምትኩ ካሳ ክፍሊት ተፈጺሙ ናብ ውልቃዊ ጥቕሚ ከም ዝወዓለ ተኸሲ ገሊጹ ኣሎ እዚ ገንዘብ እዚ ብዓልቲ ቤቶም ደቆምን ተጠቒሞም መካይንን ኣባይትን ንምግዛእ ከም ዘውዕልዎ እውን ተፈሊጡ እዚ ድማ ገበን ሕጋዊ መልክዕ ብምሃብ ገንዘብ ብምሕጻብ ተባሂሉ ወይ እውን ማሪ ላውንድሪ ተኸሲሶምሉ እቶም ተኸሰስቲ ኣብ መጀመርታ ነዚ ገበን ኣይፈጸምናን ክብሉ ቃል እኳ እንተሃቡ ዓቃብ ሕጊ ዘቐረቦም ናይ ሰብን ሰነድን መርትዖታት ድሕሪ ምስማዕ ግን እቲ ቤት ፍርዲ እቲ ጉዳይ መርሚሩ ኣይተ ምትኩ ካሳ እቲ ናይ ቀደም ኮሚሽነር ወይዘሮ ሶፊያ ጀማል በዓልቲ ቤቶም ወይዘሮ ሚልካ ምትኩ ጓሎም ጥፍኣተኛ ኢኹም ክብል ወሲኑ ኣሎ ብዛዕባቶም ካልኦት ተኸሰስቲ ዝተዋሃበ ውሳነ ኣይተገለጸን ቀጻለ መደብ ንውሳነ መቕጻዕቲ ዝውዕል እውን ክኸውን እዮም ነበር ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ብልጽግና ኣይተታየደ እንደኣ ህጹጽ ፍትሒ ወሃበን ክብሉ ኣቤት ኢሎም እቶም ናይ ቀደም ሚኒስትር ዴኤታ ሰላም ኣይተታየ ደንዳ ብኽሲ ተጠርጢሮም ኣብ ቤት ማእሰርቲ ቐሊንጦ ዝርከቡ ኮይኖም ጉዳዮም ንውሳነ ቤት ፍርዲ ተደጋጋሚ መደብ ድሕሪ መሓዙ ብዘይ ውሳነ ስለ ዝተናውሐም ህጹጽ ፍትሒ ወሃበን ክብሉ ንቤት ፍርዲ ኣቤት ኢሎም ኣለው ትማሊ ዞኒ ኣብ ዝነበረ መደብ ችሎት እቲ ኣብ ልደታ ዝርከብ ላዕለዋይ ቤት ፍርዲ ኣብ ልዕሊ ኣይተታየ ደንዳኣ ኣብ ዝቐረበ ክሲ ውሳነ ክህብ ትፅቢት ተገይሩሎም ይኹን እምበር እቲ ቤት ፍርዲ ውሳነ ኣይበፅሕን ብዝብል ምኽንያት ንኻልእ ግዜ መደብ ከም ዝሓዘ ተፈሊጡ እዚ ድማ በዚ ተመሳሳሊ ምኽንያት ንኻልኣይ ግዜ ዝተፈጸመ ምዃኑ ፀብጻባት የመላኽቱ ጠበቆም ኣይተ ኣበራ ንጉሱን ጋዜጠኛታት ኣብ ዝሃብዎ ሓበሬታ እቲ ቤት ፍርዲ ንመጀመርታ ግዜ ንጥቅምቲ 13 2018 ዓመተ ምህረት ውሳነ ንምሃብ መደብ ሒዙ ከም ዝነበረ ተገሊጹ ንሕና እቶም ድያኑ ኣብ እዋን ክረምቲ ነቲ መዝገብ መርሚሮም ውሳነ ከሕልፊኦም ዝብል ትፅቢት ነይሩና ዝበሉ ኣይተ ኣበራ እንተኾነ ግን ሳልሳይ ዳኛ ንችሎቱ ስለዘይተመዝገበም እንተኾነ ግን ሳልሳይ ዳኛ ነዚ ችሎት እዚ ስለዘይተመደበ መዝገቡ ከይተረኣየን ሎሚ ተቆፂሩ ነይሩ ኢሎም ትማሊ ኣብ ዝነበረ ችሎት እውን እቲ ሳልሳይ ዳኛ ብዘይምምዳቡ እቲ ጉዳይ ከይተረኣየን ሕዳር 3 2018 ዓመተ ምህረት ዳግም ከም ዝተመሓላለፈ መረዲኦም ነዚ ተደጋጋሚ ምዝሕሓል ተኸቲሉ ድማ ኣይተታየ ደንዳ ቁልጡፍ ፍትሒ ወሃበኒ ክብሉ ኣቤት የሚሎም ተስፋ ሰላም ኣብ ሱዳን ኣሜሪካ ንሰለስተ ኣዋርሕ ፀንሐ ደው ምባል ተኹሲ ንምትግባር ክትፅዕር ጀሚራላ ኣብ ሱዳን ኣብ መንጎ ሰራዊት ሱዳን ሓይልታት ደገፍ ህጹጽ RSF ዝካየድ ዘሎ ደማዊ ጎንፂ ንምዕጋት ኣሜሪካ ብዝገበረቶ ጻዕሪ ንሰለስተ ኣዋርሕ ፀንሕ ስምምዕ ደው ምባል ተኹሲ ንምፍራም ስምምዕ ከም ዝተበፅሐ ሓደ ላዕለዋይ ኣማኻሪ ፕሬዚደንት ዶናልድ ትራምፕ ተዛሪቦ እቲ ኣማኻሪ ጉዳያት ኣፍሪቃ ዝኾነ ማሳድ ኣሜሪካ ንኽልቲኦም ተዋጋእቲ ወገናት ብትነፀል ከም ተዘራርቦም ሓቢሩ ክልቲኦም ወገናት ብቐጥታ ኣይተራኸቡን ንሕና ነንነብሶም ኣዘራሪብናዮም ዝበለ ማሳድ ኣብቲ ዝተኻየደ ዘተግኒ ሰብኣዊ ደው ምባል ተኹሲ ከም ዝተስማዕምዑ ኣረጋጊጹ ሕዚ ትኹረትና ነቲ ዝርዝር ስምምዕ ብምውዳእ ናብ ግብሪ ንምእታዊው ክብል እዩ ወሲኹ ዝገለጸ መሰረት ማሳድ ድሕሪ ምትግባር እዚ ናይ 3 ኣዋርሕ ደው ምባል ተኹሲ
أمريكا نتشعت أوارح سنحسب في حسم معسب أو حاجز من فرامون كمزوت أنا تتحبرو الزدمام نتي أب كبير سب أو كلو زركب بالسودان حاجز نمبصح عبي تسفاهي ولو زي مسرح مش مقال بزيكا أمريكا أجرات تركي حبرت أوروبا كمون كواتار بقلتو في ساتفا خمزة اللوا سأبت أباتهم زملاختهم أب موداتا أمريكا نبر مختل بريزيدنت أمريكا ديك تشيني كابز عالم بموت تفليم اللو أتي أب زمن من محدار بريزيدنت جورج دبليو بوش مختل بريزيدنت أمريكا بموخان زقلقلة بوليتيكا تحقر عبيس الواز نبرو ديك تشيني مبل 84 عامت عدمي وخمز عارف بي بي سي سأبتيبام سدرابيتم كم زقلت ون مخنيات موت نوح واني سايز نبر حمام لبن حمام سام بقونيم تشيني كاب كل تشحن حدن كساب كل تشحن شعتن كم قزات أوروبا أبز نبر وان أب تاريخ أمريكا خابتهم حيالات مختلات بريزيدنت حدا من بارين الجرلو فولي دحرت 9/11 قبر شبرا ومتكعتي أمريكا قبل علي شبرا زخفت التوكينات أنصار شبرا أموت أنن ممرحنك أندي ترى 5 نوري ذكر كمون ناي عراق كبرتي أصوار اللوا بزبل مسمس أمريكا ناوكينات كتأتو أب مقبارك عندما خار منبارو بزحة تنتي جلسو كابون لعلي أبشحن 907 أبوان بريزيدنت جنرال فورد حلف بيت صحفة وايت هاوس بموخان ون أقلقليو باركس كبرات سمعت تملكتنا نلوم زحزنا يمواناوي زرزر زيناتاتنا دهساس حابريتان تنتانتاتنا نزم سمعكم مسنيرم كتصالي بخالي حديش زينا خن ملسينا زيناتاتنا دحر دافتيكم لايك تقبرينا عدمكم شير سابسكرايب مقباركم توترون بيتسكنو سلام